الخير على كل المغاربة اللي في المغرب واللي خارج المغرب. احنا فرحانين جدا جدا كثير بهذا اللعب اللي كان في قطر، وان شاء الله بالمساعده كل المغاربة اللي عاشوا معنا هنا في قطر. وحنا فرحانين بزاف بالسند ديالهم اللي جاو ساندونا، حنا فرحانين بزاف، والله يعاونهم والله يجيب لهم التيسير لكل ولادنا وكل المغاربة اللي داخل المغرب واللي خارج المغرب. هذاك الاحساس كان عندي واحد الشيء كثير، الدموع، بكيت حتى اخر مرة وانا كنبكي. انا فرحت ليهم بزاف، ماشي غير الوالد، فرحت للدراري كاملين والجمهور كله اللي كان معانا، فرحت بزاف. انا اول مرة اللي جيت باش نتفرج فيهم، اول مرة ملي كان والد كيلعب ولا مدرب ولا، اول مرة اللي جيت من باريس حتى لقطر باش ان شاء الله نساندهم ونكون معاهم.